Coucou les filles, j'espère que vous allez bien et j'espère que tout va bien pour vous. Donc aujourd'hui, je viens pour partager avec vous deux recettes, une recette beauté et une recette cuisine. Donc كنتمنى انكم تكونوا على خير وان le dimanche se passe aussi bien pour vous ainsi pour que votre famille et également je profite de l'occasion pour vous souhaiter bonne fête de mère. عيد سعيد لكل أمهات العالم. الله يخلي لكم امهاتكم ويحفظهم لكم ولا يحفظكم حتى نتوما. دونك غادي اليوم نحط لكم وصفه ديال بزاف البنات طلبوني عليها اللي هي وصفه الكلف القديم. دونك الوصفه هاد الوصفه هذه طبيعيه من مواد معروفين والناس اللي عندهم الكلف الا تبعوها راه كتعطي نتيجه. دونك كيف ما كنقول ديما وماشي غير انا، يعني فيما مشيتو سواء كتمشيو عند ان ميدسان ولا اي كان، ملي كيعطيكم ان تريتمون ما كيعطيش نتيجه من اليوم، يعني اون سيمين ولا شي حاجه حتى كدوز واحد المده عاد كتبان النتيجه. دونك راه هكاك تاني ملي كنعملوا ان ماسك الوجه باش تبان النتيجه خاصنا نداوموا عليه ونتبعوه عاد كنشوفوا الريزولطا علينا. دونك هاد الوصفه هذه فيها مكونات اللي هما مزيونين. فيها الورد لا روز ميكسي، وفيها الطين الاخضر لارجيل فيرت، والبواشيش مطحون دونك الحمص مطحون، وفيها العرعار مطحون، فيها الروز مطحون لو ري ميكسي، وفيها l'huile essentielle ديال السيترون. Après vous avez aussi un yaourt nature donc دانون طبيعي، وفيها زيت اللوز دونك زيت اللوز l'huile d'amande douce. هاد الوصفه هادي انا ديجا كنت طاحنه هاد المواد هادي كناخدهم انا مطحونين. كتصوبهم لي اختي هادي ملي كننزل المغرب كنجيبهم معايا. دونك فوالا لويل دامون دوس انا خديت هذا كان عندي. دونك هو زوين تا هو علاش كنديرو حيت كيرطب البشره، يعني اللي عندها البشره جافه كتعطي واحد ما كيخليش الوجه ملي كتحيدي الماسك كيبقى الوجه ناعم. هذه اللي زوينه. دونك سي بور سا ديما كنزيد لويل دامون دوس، ماشي بشرط اي وحده اللي عندها البشره جافه كنصحها انها تزيد زيت اللوز. هاد الوصفه هادي تقدري تتبعيها مده جونغ 1 موا 2 موا 3 موا، ولكن اللي عندها الكلف كنصح بزاف كنصحها ديرو يوميا. كتخلي الماسك على وجهها حتى كينشف، وإون فوا كينشف كتغانسيه بلو تياد بالماء دافي، وكتستعمل لي كريم اللي مولفه كتستعمل في الليل اونتي تاش ولا كريم دو نوي ولا هادي باش تبقى لها البشره نظيفه. وفي الصباح ملي كتمشي الخدمه ضروري ما تستعمل ايكرون توتال اس بي اف 50 سيرتو اللي عندها البشره حساسه واللي عندها البشره اللي كيخرجوا ليها لي تاش مع الشمس. دونك اس بي اف 50 فرانشمون راه يا با ميو. الوصفه هذه دونك انا خديت معلقه فوار دو راك شتوني على حساب الوجه والعنق ديالكم. كتزيدوا عليها الياغورت دونك على حساب حتى كتولي لكم واحد اون كريم هوموجين، وكريم اوسي كتولي متجانسه، يعني كتبقى بحال اون كريم. كتخلطوا مزيان. انا زدت عليها قطيره ديال لويل اسونسيال ديال السيترون، وابري رشيشه ديال زيت اللوز، ودونك حركت مزيان. هنايا كان جاني باقي شويه خاطر بزاف، دونك زدت شويه ديال ياغورت ناتور باش يندمج مزيان. فوالا دونك لو ماسك ديالنا ها هويا وجد. انا ديجا غنوريه لكم عن قرب. دونك ها هويا الماسك لا تيكستور راك شفتوها يعني مزيانه. انا جربته على ايدي دونك غادي نوريكم كيفاش استعملته. كديروا اون كوش ماشي ايباس، ماشي بشرط تكون ايباس، المهم ديروا بحال الماسك يعني الوجه. وما تنساوش البنات العنق، انا راه ديما كندير الوجه وكندير عنقي باش النتيجه تبان. ميمكنش ديري النتيجه على الوجه كيبيض وكيصفى وكيزيان والعنق كيبان اللون ديالو، سمحوا لي بلا ما نقولها. دونك هاد لو ماسك انا كنأكد انكم ديروا ما تخليوش واحد اكثر من القياس. اون فوا الماسك ينشف غنمشي ديريكتومون لا سال دو بان، جو رانس مون فيزاج افيك دو لو تياد
وابخي نستعمل لي كريم ديالي. دونك ما تخليش الحاجه لا زادت على داك الشيء، لا تزاد على لا زاد على حدو كينقلب ضدو. دونك كتولي الا خليتيه اكثر من القياس في وجهك كتولي عندك حساسيه، كتقدر الوجه ديالك كيوليو عنده الاحمرار، يعني كيولي لي روجور عندك في الوجه. ودونك كاين اللي يقدر ما يستحملش، يعني شي حاجه شي واحد يقدر تكون عنده شي حساسيه من هاد الشيء اللي هاد لي زانغريديون اللي عطيت. دونك من الاحسن اننا نحترموا المده ديال كيفاش كنحطوا الماسك. دونك هاد الماسك هذا سكي بيان انه كيصفي البشره وكيبيض، لان الحمص سي ان اكليرسيسون. وزيد عليه السيترون، لويل اسونسييل دو سيترون قطيره حتى هي الحامض معروف عليه حتى هو سي ان اكليرسيسون. بزيد عليه ثاني الطين الاخضر حتى هو كيصفي البشره مزيان، يعني كينقيها وكيحيدها من الشوائب اللي هما كيكونوا بزاف كيتراكموا عندنا اون فوا بار سيمين. يعني ضروري في لا سيمين ضروري الوسخ فوالا اللي كتستعمل الماكياج اللي كل واحد وشنو المهم ملي كدوز لا سيمين كيكون الوجه فاتيغي. وملي كنديروا هادشي يعني هاد لاغوسيت هادي وكنتبعوها ما نقولش لكم النتيجه هائله. سيرتو البنت اللي جالسه في الدار واللي خدامه تقدر تجي اون فوا في الليل ديرو، تعطي نفسها واحد اون دومي اور ولا 3 كار دور وتستعملوا لوجهها. دونك راك وريتكم في ايديكم ملي حطيتو كتخليوه اون فوا كينشف صايي فوالا. دونك دابا غندوزو لا غوسيت ديال وهاد لا غوسيت هادي اللي غنعطيكم دابا غوسيت انا عجبتني شفتها في سميتها عند واحد السيده انديان. دونك كتعطي دي غوسيت انا كيعجبوني دي فوا لا كويزين انديان. جو سوي با تري فان مي كاين شي حوايج كيعجبوني عندهم، لان لي زيبيس لقيت راسي انني عندي واحد لاليرجي كونطخ لي زيبيس ديالهم. الوغ هنايا هاد الوصفه هادي شنو فيها؟ كاين واحد كيبان بحال مسمن، هو لو بان سميتو بالاك بارانتا. هاد بالاك بارانتا كيجي بحال مسمن. اشنو كيكون فيه؟ انا درت فيها البنات دقيق الحرش، يعني استعملت لا فارين دو بلي كومبليت واستعملت لا فارين كلاسيك ديال تيب 55. اكوتي اشنو حطيتها دو كوتي وجيت لهنايا خديت لي زيبينار. هاد لي زيبينار انا خديت 100 غرام، زدت عليها الثومه. دونك تقدروا ديروا الثومه، كاين اللي يقدر يدير نورمالمون سي 10 غرام دايل، ولكن تقدري ديري زوج ما تفوتيهاش. هذا اللي هزيته بين يدي سي لو تان انديان، الزعتر ديال الهند. هاد الزعتر هذا عنده واحد السميه اش غادي نقول لكم، عنده هذيك السميه ديالو سميتو لي غرين داجوين فوالا. انا ما لقيتوش، ولكن مشيت عند واحد ان ريستورون واللي عطاني هذاك شويه مي وراني منين نقدر نشريه. عرفتي غزال المذاق ديالو وزوين. وقالوا لي ملي سولت بان هذاك سميتو هذاك لو تان راه مزيان الناس اللي عندهم المعده ديالهم كضرهم. الوغ دونك انا جي ميكسي لي زيبينار مع لي زيبينار افيك الجانجومبر فري. كتاخدي جانجومبر فري 10 غرام، يعني سميتو سكينجبير طري 10 غرام واللايل 10 غرام ولي زيبينار 100 غرام. وكديري معاهم شويه الملحه ومعلقه صغيره ديال الماء وكطحنيه مزيان كيعطي هذاك الخليط اللي شفتوه قبل. وابخي كتخلطوه مع هذيك لا فارين اللي كنت حاطاها، كتزيدوا عليها معلقه ديال صغيره ديال هذيك لي غرين ديال الزعتر ديالهم. وكتديري كتخلطي كديري معلقه زوج معلقه صغيره ديال الزيت. وكتخلطي كلشي الخليط. وكتقدري الا جاك الخليط ما تجمعش لك تقدري ديري معلقه ولا زوج شويه الماء باش كتجمعي. اون فوا كتجمع لكم هذه دونك كتدلكوها ما بين كتدلكوها مزيان، يعني كتقدلكوها حتى ما بين دقيقه حتى لزوج. وابخي كتغطيوها وكتخليوها ترتاح اون دومي اور، يعني ضروري باش تطلق مزيان. عرفتي راه ما كتكونش قاصحه البنات، لان غادي تقولوا لي علاش ما فيهاش الخميره ولا شي هذه. انا جربت الطريقه ديالتهم وصدقات غزاله عجبتني بزاف. دونك ملي كتخليوها كترتاح اون دومي اور كت كتوجدوا كتاخدوا ديجا لا فارين والزيت كترشوه سميتها لا فارين وكتسرحوها مزيان بالمدلك فوالا حتى كتولي رقيقه. وكتديروها بحال الشكل ديال المسمنه، يعني هانتوما غتشوفوا شويه كتسرحوا سميتها بلا كويير هذه بالزيت. وان فوا كتسرحوها كديروها على 4 وكتعاودوا تاني سميتها تعاودوا تاني تسرحوها.
ديروها على كومون ديغيج ان كاري، فوالا كتجي ان كاري. هاد المسمن هذا غزال غزال غزال، يعني انا جربته عجبني شخصيا، انا عجبني يعني حيت انا كيعجبني لي زيبينار بزاف، كنديرو في العصير، كنديرو في لا سالاد، كنديرو بارتو فيما كتلقاوني في لي جو لي سموسي لي هادي، المهم كيعجبني بزاف. هاذيك لي زيبينا أول حاجة كتغسلوهم، ضروري البنات تغسلوه، وملي كتنشفوه ملي كطحنوه ردوا البال 4 مرات. أنا راه توتالو لقيت الثومة ما طحنتش لي مزيان، يعني حيدوها لأنه كاين اللي ما كيحملش الثومة، البنات اللي ما كيبغيوش الثومة يقدروا ينقصوا منها. فوالا دونك هنا كندهنها بالويل، بالزيت، وإون فوا كندهنها غادي نطويها على زوج، وعاوتاني نزيد نطويها على زوج، دونك صافي ان كاري. أنا أول مرة كنجربها، دونك سي با ماشي زعما تاني مرة ولا شي حاجة، أول مرة كنجربها، ولكن البنات عجباتني بصراحة في المذاق، ما نكذبش عليكم كليناها اون ايتي 3، اون ا بيان بروفيتي دونك كل واحد، وكاين اللي غادي تعجبو كاين اللي ما غيعجبوش. الناس اللي كيعجبهم لي زيبينار جو بونس ان سميتها هاد المسمنات ديال بالاك بارانتا، جو بونس غادي يعجبكم. دونك هنايا درت الكاري ديالي. ابخي دونك غادي اونكور البنات باش انا دوزت ديريكتومون، مي جوغي دو انني نعاود نرشها بالدقيق، وعاود عاد نسرحها، دونك ما درتهاش. من نتوما الا جاتكم يعني مزيته ولا شي حاجه، تقدروا تاخذوا لا فارين وترشوها، وعاد تزيدوا تدلكوا لو كاري. هي نورمالمون كتجي 8. أنا تالمون فوالا جيتي بريسي دونك جاوني فيها شحال 5، فوالا دونك خصني 3. اون بليس ما كانش عندي جافي با اون بالونس باش نشوف زعما كاين واش جاو موافقين. هانتوما البنات شوفوا لي 5 كي جاوني، شي كبير شي صغير سي با غاف. انا البنات راني ما كنديرش المسمن، يعني نقولها جي غيان كاشي، ما كنديرش المسمن سي ما دونك كنقدر ندير البغرير، ندير حوايج اخرين، ولكن انا جو سوي با فيت بور فيغ لو مسمن. كل واحد وشنو معاش عنده. نفضل ناكلو وي، ولكن باش نصوبو لا. ولكن هذا صدق لي زوين. انا ملي كتبغيو ديروا البنات كدهنوا البوال بالزيت، وكتخليو المقله حتى كتحمى مزيان. ابخي كيتنفخ البنات، عرفتي هاد لو بان كيبقى حتى كيتنفخ. ملي كدهنوه مثلا بالويل كتخليوه حتى كيطيب على راحته. اين فوا المقله كتسخن مزيان كتقدري ديري البوطه ديريها مهيله باش يطيب بالمهل. هنايا لا كولور فريمون مانيفيك. مو جادور لو فير، جادور لو فير في الماكله، ماشي في في حوايج اخرين، في الماكله. جونغ لا سالاد، جونغ فيغ دي ليغوم، يعني تا هما بالخضر وهكذا. انا كنحماق على لو فير اون بليس. ça me rappelle on est bientôt l'été donc le printemps. donc déjà حنا في البرانتون، alors on peut dire مسمن ديال البرانتون. هاد الوصفة هادي راه ساهلة، لي زيبينار ما شاء الله راه موجود عندكم في المغرب. الثومة كاينة، الجنجومبر فري راه موجود، يعني سكينجبير طري موجود، تقدروا زعما كاين توجدوه، يعني كلشي كاين الحمد لله. ابخي لا فارين الدقيق الحرش مويا لو بلي، لا فارين دو بلي كومبليت. وكتاخدوا لا فارين، انا درت تيب 55 ديال هنا، اما اللي هي كتقولوا لها الفورس، فوالا البنات في المغرب كيقولوا الفورس. كتخلطوها، كتاخدوا 135 غرام دو فارين دو بلي كومبليت et 125 غرام دو فارين دو بلي نورمال كلاسيك، يعني ماشي. وكديروا 100 غرام ديبينار، 10 غرام دايل، 10 غرام دو جانجومبر فري، 3 pincées de graines d'ajouane يعني لو تان انديان، والماء والزيت والملحه. فوالا دونك هادو لي زانغريديون اللي استعملت فيه هادشي ديال المسمن.
راكم شفتوا لا غوسيت في الاول. دونك هاد هانتوما هو بدا كيتنفخ، جيتي كونطونط ملي بدا يتنفخ. سانسيرمون كنت فرحانه، حيت كيقولوا بان المسمنه اللي تنفخات راه كتكون زوينه. الوغ ملي شتا تنفخات سي فرحت. بورطون ما دايره فيها لا خميره لا والو، دونك تنفخات فوالا. شو كتجي نقولش لكم كتجي غزاله. دونك فرانشمون جو فوز انفيت à essayer cette recette. ما غاديش تندموا عليها، غادي تعجبكم. والبنات صحاباتي اللي هنايا غادي نحط لكم في لي زانغريديون اكزاكتومون في لا بيو، دونك فو بوغا تنزلوا لتحت وغادي تلقاوها اون فرونسي. دونك هنايا عمرت بريريد ديال اتاي، ما نقولش لكم عليها البنات. جا غزال درتو بفليو، كنت جايباه من المغرب، شريته من البنات اللي كيسولوني ملي كناخذو. راه كناخذو من الوازيس، جوست اون فاس كاينه واحد الكوبيراتيف جوست اون فاس دو لا غار دو الوازيس. راه ما شاء الله كتلقاو فيها العجب. هنايا شنو درت اومليت بشامبينيون كيعجبني، ودرنا بريريد ديال اتاي والفرomاج سميتها المسيمنات ديال هاد لو بان انديان. فوالا. دونك كنتمنى هاد الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا شي حاجه. واخا فوالا، واخا الفيديو ماشي طويل، المهم صافا. واللي عجبو الفيديو يدير جيم ويدير لايك ويبارطاجي. دونك نيزيتي با بارطاجي ما باج. فوالا، كنت نتمنى اني كنت خفيفه على قلبكم. وشوفوا تبارك الله شحال غزال، وشوفوا لا كولور ديالو شحال زوينه. فوالا. دونك ديسي لا جو vous embrasse très fort. اي كنشكركم بزاف على ملي شفتوا الفيديو ديالي، وكنتمنى لكم ان بون ديمونش وعيد سعيد لكل مغربيه. واللي يطول لكم الله يطول في عمركم كل مغربيه وجميع امهات العالم بيان سور. وما تنساو شوفوا المسمنات شحال كيحمقوا غزيولين. يلا بالصحه والراحه، بسلامه عليكم، وخليت لكم الراحه.